الحطيب اليمنية قيمة عالمية استثنائية. هي قرية يمنية فوق السحاب على قمة جبل، تبدو عندما تراها للمرة الأولى أنها أحد روايات الأفلام وأفلام ديزني الخيالية، لكنها حقيقية، ويسكن أهلها فوق السحاب، وتجاوزوا بمنازلهم البسيطة أعلى ناطحات السحاب. إنها قرية الحطيب البديعة الساحرة. عندما ترى المنظر من على تلك القمة سترى العجب العجاب، ستدهشك روعة المكان وجماله. مناظر في غاية الروعة من أعلى قمة جبل حراز التابعة لمديرية مناخة. إنها قرية الحطيب التي أضيفت في عام 2002 إلى قائمة اليونسكو للتراث العالمي في الفئة المختلطة بين الثقافية والطبيعية، كموقع له قيمة عالمية استثنائية، وكل ما حولها من مناظر ثقافية نادرة من جبل حراز، القاضي، القناص ومناخة وغيرها، إلى آخر القرى والجبال المطلة على المنحدرات المتدرجة مع تاريخها القديم. لكن قرية الحطيب البديعة ليست قرية عادية، رغم شهرتها الوحيدة على الألسن بأنها لم تنعم يوما بماء المطر، فكل السحب تتشكل أسفلها، لكنها قيمة استثنائية عالمية ممتلئة بالكثير من الجمال الإلهي البديع. تستطيع أن ترى من قمم الجبال لوحات ربانية غاية في الإبداع، وقد تربعت القرية على سفح الجبل المرتفع جدا إلى درجة أن السحب تجري والأمطار تتساقط من تحتها، لتبقى شاهدة على عظمة الإنسان اليمني وهندسته المعمارية وقدرته على تسخير الطبيعة لصالحه في كل مكان. تشبه القرية لوحة فنية وضعت على رف أخضر، فأكسبها رونقا وجمالا آسرا لا يضاهى، وموقعها في أعالي جبال شاهقة جعلها تنفرد بمناظر الطبيعة كأنها لوحات جمالية في غاية الإبداع. فهي قرية نائمة في أحضان السحاب، وهي البلد الوحيد الذي لا تمطر عليه السماء أبدا لأنها فوق السحاب. وغالبا ما يبهر الزائر لقرية الحطيب منظر الضباب يزحف ببطء ليعانق تلك القرية المعلقة على صدور الجبال حتى تتحول إلى تحفة فنية نادرة الوجود. وعلى الرغم من ارتفاع قرية الحطيب يصل إلى 3200 متر فوق سطح الأرض، إلا أن جوها دافئ ومعتدل، ففي الشتاء يكون جوها بارد جدا في الصباح الباكر، لكن سرعان ما يجعل شروق الشمس جوها دافئا جميلا. ومن المعروف تاريخيا أن كل القرى المبنية في أعلى جبال اليمن هي أعلى من سحابها، لا لكي تصبح القرية هناك معلقة بلا سبب، بل كانت رغبة من اليمني القديم في الاحتماء بأسرته والاستقرار بعيدا عن الحيوانات المفترسة، وينجو كذلك من الأعداء والمحاربين والغزاة أثناء الغارات المفاجئة والهجمات المتكررة، فيصبح دفاعه عن نفسه أقوى وهو في الأعلى، لتبقى هذه القرى في ارتفاعها كما هي صامدة حتى يومنا. قرية الحطيب فوق الغيم. عندما نتحدث عن جبال اليمن الشهيرة والكثيرة فإننا لا ننسى جبل حراز، وهو عبارة عن منطقة جبلية واقعة بين صنعاء والحديدة، لا تحتوي على قرية الحطيب فقط، بل قرى أخرى ما زالت مبانيها قائمة، وبعض منها منذ القرن 11 الميلادي. بقيت هذه المنطقة الجبلية ذات استراتيجية منذ المملكة الحميرية، وهي مملكة يمنية من عصور ما قبل الإسلام، وذلك بسبب موقعها بين سهل تهامة الساحلي المحاذي للبحر الأحمر من الشام
طولا إلى إقليم الحجاز من مكة وجازان إلى صنعاء اليمن. لذلك كان جبل حراز نقطة توقف مهمة للقوافل التجارية عبر التاريخ، لتنشأ القرى أسفلها حتى قممها بهندستها المعمارية المميزة، مع ترك الكثير من المساحات للمحاصيل. من أجمل ما لاحظناه أن بناء كل قرية أو بلدة كالقلعة المحصنة بمنازلها وجدرانها القوية اللاصقة بصخور جبال حراز ليكتمل بناؤها بأبوابها الدفاعية، كل ذلك تم دمجه بذكاء مع المناظر الطبيعية، حتى بدت تلك القرى الجميلة لا يعرف لها بدايتها من نهايتها، وهي بين الصخور والحقول الواسعة النابتة بالدخن والبن والعدس، مع نباتات وافرة تأكلها الماشية. وبما أننا نتحدث اليوم عن قرية الحطيب التي بنيت من الحجر الرملي الأحمر المطل على التلال، وما حولها أيضا من قرى محاطة بالأسوار تأسست قبل 8 قرون، مثل قرية بيت القميص وقرية بيت شمران وقرية مناخة في وسط جبال حراز، وقرى أخرى بينها طرقات ممهدة دون الضرر بالطبيعة. نجد أن وضع المنطقة في قائمة التراث العالمي مهد أيضا لما لهذا التداخل بين البناء والطبيعة واستمرار العيش. تجمع قرية الحطيب بين الطابع المعماري القديم والحديث وما بين الريف والحضر، وتتميز بأنها منطقة جبلية مكونة من عدد من القرى وتحيطها أسوار عالية، وكأنها قلعة محصنة بمنازلها وجدرانها القوية اللاصقة بصخور جبال حراز، فنجدها مندمجة مع الطبيعة بين الصخور والحقول الواسعة النابتة، فهي ساحرة الجمال. تبدو قرية الحطيب قرية معلقة مبنية على قمة الجبل، وكأنها لوحة من عالم آخر، لكونها تعانق الفضاء والسحب أسفلها. يعدها الناس ليس كأجمل قرى العالم فقط، فقد تحدث عنها القاسي والداني بوصفها قرية ذات مكانة خاصة، بل يزورها الناس من كل أنحاء الدنيا اعتقاداً بأهميتها ليجدوها مباركة، بالأخص ساكنيها من طائفة البهرة المسالمة والمتسامحة، وليتبنى أهلها وأغنياؤها بناء المشاريع الخدمية فيها من مدرسة ومستشفى، وإقامة الاحتفالات وإحياء ليالي رمضان ومساعدة الفقراء وإطعامهم. البهرة أو المكارمة هم أغلب زوار قرية الحطيب، ويذكر أن البهرة لفظ هندي الأصل ويعني التاجر، وهم من أتباع الداودية، وهم أحد فرق الإسماعيلية المسلمة الذين اتبعوا الخليفة الفاطمي المستعلي بالله تماما مثل اعتقاد أهل القرية، وهؤلاء يزورون قرية الحطيب بسبب وجود مزار وقبة حاتم محي الدين الذي عمل هذا العالم على تدريس تلامذته، وله الفضل في استمراريتهم، فيما تبقى قرية الحطيب في عزلتها وقمتها لا يتعدى سكانها 1000 نسمة، ومع ذلك تظل ساحرة وثمينة إلى يومنا هذا. وقد قام العديد من المستكشفين بزيارة قرية الحطيب لدراستها، فقد قام الباحث البيولوجي الألماني كارل أوغست بعدة زيارات لليمن، وهو أهم باحث مر على اليمن. وعند زيارته لجبل حراز والأحياء اليهودية في صنعاء بداية القرن 20، كانت قرية الحطيب بمثابة اكتشاف هام للباحث، خاصة القبور القريبة منها، فأخذ يفتش تلك الحفريات حتى اكتشف الكثير من الآثار، مما أقنع الإمام ببناء متحف لتلك المكتشفات، فكان أول متحف آثار في شبه الجزيرة العربية.
لكن يبقى صعوده للقرى في قمم الجبال، خاصة قرية الحطيب، فرصة لدراسة المناخ بهدف إنشاء محطة للأرصاد الجوية في اليمن التي تأسست في بضعة أشهر، وجلب أدوات القياس ودرجة الحرارة وهطول الأمطار، كما أنه لم ينسى دراسة تاريخ الأعراق وثقافة الأقليات في اليمن، مع دراسة النباتات في جبل حراز وقراها بشكل منهجي. وقام بتصوير أحياء يهود اليمن ودراسة فنهم المعماري والهندسي. أروى ملكة ذائعة الصيت. وبحسب روايات تاريخية فقد كانت قرية الحطيب يوما ما معقلا لآل الصليحي الذين بنوها في القرن 11 الميلادي لحماية أنفسهم من هجمات العدو. وجميعنا نعرف الملكة العربية اليمنية ذائعة الصيت، فقد ولدت في القرن 11 الميلادي في جبال حراز لعائلة مالكة، كان عمها هو الحاكم، وما أن بلغت 17 من عمرها حتى تزوجت من ابن عمها وولي العهد الذي لم يعمر طويلا لتحكم أروى بدلا عنه. وكما ذكر المؤرخون بأنها كانت مثقفة وذكية وشجاعة وعلى دراية بعلوم كثيرة، ما أهلها لأن تكون ملكة، فذكر اسمها في الخطبة دلالة على حكمها الرسمي. اهتمت بالمدارس والاقتصاد والزراعة، والأهم أنها نقلت العاصمة إلى صنعاء والكثير، ليصبح قبرها في مسجدها بمدينة جبلة مزاراً لأبناء طائفتها احتراماً لها، ومكتبة بقرب المسجد تحتوي على كتبها. ثالث أعلى قمة جبلية شرق أوسطية. لبلاد اليمن من الجبال الكثيرة وبأسماء لا حصر لها، تبدو شائكة وممتدة وجميلة وساحرة ومخيفة، فبها من القمم التي تعد الأبرز في العالم، ولكن لا يكاد يعرفها سوى أهلها. ورغم علو جبل النبي شعيب في اليمن، والذي يعد ثالث أعلى جبل في شبه الجزيرة العربية، لكنك إن صعدت على جبل حراز ستلاحظ أن قرية الحطيب تموج فوق السحاب حتى تبدو لك الغيوم الثقيلة أسفل قمته. وعرفت قرية الحطيب منذ القدم بإنتاج أجود أنواع البن، حيث تزرع أشجار البن في وديانها وتسقى من أنهارها. رغم عدد سكانها ليس كبيرا، فإنهم يصدرون أجود أنواع البن اليمني، وبالتالي ليس من الغريب أن تكون هذه القرية من أهم المعالم السياحية والأثرية في اليمن. تلبس المرأة في قرية الحطيب الخمار الملون، ولا تلبس العباية السوداء، لاعتقادهم بأن اللون الأسود يجلب الحزن والحداد. وعلى الرغم من أن قرية الحطيب سياحية بامتياز، إلا أنه محظور على السياح والزوار المبيت في القرية أو الإقامة فيها، لكن يمكنك زيارة القرية والتجول بها طوال اليوم والتمتع بالطبيعة النادرة فيها وجمالها الساحر. لتبقى قرية الحطيب وأهلها حكايات أسطورية تعانق السحاب إلى السماء. كنت معكم من الإعداد والتقديم هيام الكحيلي، ومن الهندسة الصوتية محمد الحاجري. دمتم في رعاية الله.